الحمد لله، 2020 رايحة تخلص. عندي ما راتيت les voyages هذا العام، وراني غير نستنى وقتاش يخلص هذا العام ونولو كما كنا. توحشت بزاف نسافر في الجزائر. اوه، هيا برك ما تبرس علينا، كاين عفايس ملاح صاروا هذا العام وقدرنا نديروا خدمة مليحة في السفارة حتى مع الكورونا. خدمنا على أعلى مستوى من الزيارات العسكرية إلى الجزائر من سنوات عديدة، كما كي جاء وزير الدفاع وقائد أفريكوم وزارونا أصحابنا في السفينة USS Roosevelt. توحشت الحفلات الموسيقية والأفلام والمعارض الفنية. أنا نائب ملحق ثقافي، ما تنساش. وكانت ثاني مسابقة عندي حلم تاع المقاولاتية اللي مشت مليح في التلفزيون، واللي دوك صار على قناة اليوتيوب تاعنا، اللي بالمناسبة انتقلت من 8000 مشترك في مارس ل 61000 مشترك اليوم. Okay، حاجة باينة، الناس يشوفوا يوتيوب تاعنا راهم حاصلين في الدار، كارهين حياتهم لدرجة أنهم يشوفوا الفيديوهات تاعك. تم راك تقول اللي كانت فرصة لقضاء بعض الوقت مع عائلتنا وأحبابنا والتعرف على ناس جدد عبر الإنترنت، حاجة مليحة. وسنينا على خطة عمل مشتركة لحماية التراث الثقافي الجزائري وزيادة التبادل العلمي والثقافي والتعليمي. Okay، حاجة مليحة. بصح السفير دي روشر وكارن روز راحوا في أوت اللي فات، dommage. بصح رايحين يبقوا في قلوبنا إلى الأبد. كي راحت كارن قطعت لنا قلوبنا. ولا غير شعرة، ونسيت أكثر حاجة راحني في عام 2020، جائحة الكورونا اللي دارت dégâts كبيرة. Okay، هنا راني d'accord معك، بصح العلماء بغض النظر عن جنسياتهم استجابوا بسرعة لابتكار لقاحات متعددة آمنة وفعالة لإنقاذ العالم، وقدمت الولايات المتحدة أكثر من 4 ملايين دولار للجزائر لمكافحة هذا الوباء، وتعاوننا مع الجزائر باش نرجعوا مواطنينا إلى الوطن. ولازم نلبسوا ال bavettes كل الوقت. بصح ياك نلبسوهم باش نبينوا لكبار السن والضعفاء شحال نحبوهم ونخافوا عليهم. المندبة الكبيرة عفسة pire على كوفيد 19. هل سمعت بالفيديو اللي دارت حالة أغنية Baby Shark؟ راهي دوكا الفيديو الأكثر مشاهدة على الإطلاق، عندها 7 مليارات مشاهدة على يوتيوب وحده. ما تقدرش تلوم 2020 على Baby Shark، بصح راك sérieux، عندهم أكثر عدد مشاهدات من فيديو بلاك تاعنا. عندنا 11,000 مشاهدة، لا بأس بينا. كي رانا نحكيو على الأرقام القياسية، عدد الأمريكيين اللي صوتوا أكثر من أي وقت مضى بطريقة سلمية وحرة وانتخابات رئاسية نزيهة. هذه هي الديمقراطية في العمل، حاجة مليحة ياك؟ خالد، راك بديت تلعب لي على ال moral تاع الصح. 2020 هم ما يسواش، d'accord، غير استعرف، وزيد وليت نكره زوم بزاف. Okay، عندك الحق على زوم. بصح رانا قريب نتهنوا، بضع ثواني ويروح 2020 إلى الأبد. 3 2 1 1. يا يما رانا حاصلين في 2020. سنة سعيدة للجميع. Bonne année.